ليها طريقة في البواخر الدنيا دي، لما تصعب حاجة بتقفلها، ولما تقلب وشها عليك في يوم وتتعوج لك مستحيل تعادلها، وبتبقى حاسس فجأة انك لوحدك وكل الناس دي عاملة مؤامرة كبيرة ضدك. وبتبقى حاسس فجأة انك لوحدك وكل الناس دي عاملة مؤامرة كبيرة ضدك. بس الحقيقة ان في نفس الدقيقة قدامك 1000 فرصة فيها اكتر من طريقة. بس الحقيقة ان في نفس الدقيقة قدامك 1000 فرصة فيها اكتر من طريقة. خليك فولاذي وده مش تعبير مجازي، عايزك الدنيا جامد وده مش وقت التعازي. خليك فولاذي وده مش تعبير مجازي، عايزك الدنيا جامد وده مش وقت التعازي. ما هو اصل الدنيا واحدة وطبيعي اي واحدة لما تشوفك ضعيف تدي الوش المخيف، لكن لو تبقى فارس ترقص لك الغوازي.